encore une fois mes élèves حلفت هاد الليله ما نعس حتى نكمل معكم دروس ديال اللغه الفرنسيه تقريبا كلهم دروس اللي تشكل لكم مشكل. parmi les cours اللي داير لكم problème les registres tonalité littéraire les registres littéraires. alors تسمع registre littéraire عقلك يمشي le temps tonalité. كاين tonalité lyrique, كاين pathétique, كاين tragique, كاين comique, كاين satirique, كاين polémique, كاين ironique, كاين fantastique. شحال كاين 8 صافي. كل واحد فيهم غادي نهضروا عليه شويه وغادي نقول لكم فين كاين في لي زوفر ديالنا، وفي الاخر غادي نقول لكم كل اوفر شنو فيه شمن ريجيستر عنده. هكذا باش نتوما تهناو على هاد النقطه، هاد يعني بوين ديال النقطه ديال هاد السؤال هذا بحال اللي كنقول لكم دائما في الجيب. غنشوفوا دابا الليريك. شنو الليريك؟ الليريك هو un registre qui permet de quoi? Qui permet d'exprimer des sentiments personnels ou des émotions comme l'amour, le chagrin, la tristesse, la joie, la solitude, la mélancolie. غتقولي لي زاده هادشي كاين في لابواط ميرفي. غنقول لكم انا برافو، لابواط ميرفي فيها ليريك، فيها ليريك. ليريك شنو هي؟ ملي كتهضر على الاحاسيس لي زيموسيون. احاسيس سيدي محمد كان عايش دي سنتيمون مع كان عايش دي سنتيمون دو لا سوليتود، كان عايش مشاكل مع لابوت يعني مع لا فامي، عنده مشكل مع لي زيليف قدو ولا زونفون قدو ما كيتفاهمش معاهم، كاين واحد يعني عدم التفاهم، كاين عنده مشكل مع بزيد مع الفقير، عنده مشكل مع زينب، عنده يعني هو فين كيلقى راحته في لابواط ميرفي. لابواط ديالو هذيك لابواط ديالو اللي كيلقى فيها الراحه ديالو ملي كيبدا يهضر مع لابواط ولا كيمشي لحدا ولا كيعاود لنا لو ناراتور ملي كيكون ماشي لعند لابواط ولا كيهضر مع لابواط ولا جالس مع لابواط كيعاود لنا لي سونتيمون ديالو. اذا ملي بدا كيهضر لنا لو ناراتور على في لابواط ميرفي في هاد لوتوبيوغرافي كان عندنا دائما ليريك. في واحد البليصه نهار اللي مات داك الكوافور كان كيهضر لنا على لا مور، وكانوا كيعاودوا لنا كيفاش داك السيد كيمشي، كيفاش تدفن داك السيد، كيفاش هذاك السيد اللي كيتبع لي مور الناس اللي كيموتوا كيمشي معاهم كيتبعهم للقبور. هنا الا طاح لكم هاد الباساج بالضبط كتبوا فيه ليريك اونتر بارونتيز تراجيك. علاش؟ حيت كيهضر على لا مور. اونتر بارونتيز ديروا تراجيك. الا ما عرفتوهاش كتبوا ليريك ورجعوا للور صافي. النقيطه ديال هاد الريجيستر تكون في الجيب عافاكم. اذا قلنا هاد ليريك هو ملي كيبقى يعبر لنا على الاحاسيس، الحب، الكراهيه، الحزن، الالم، الفرح، الوحده. ليريك. شوفوا الريجيستر الثاني اللي هو باتيتيك. باتيتيك هو شي حاجه مثيره للشفقه او العطف، يعني ملي كتكون كيعاود لنا على شي حاجه حنا كيعز علينا نقولوا عز عليا. عز عليا علاش؟ لان هذاك الباساج او اللي كنكونوا فيه كيكون كيهضر على شي حاجه كتاثر فينا، كيعز علينا داك اللي كيعاودوا عليه. مثلا الكاتب الا كيهضر على راسو كيعز علينا، الا كيهضر عليه لو ناراتور كيعز علينا. حاجه اللي كتحسوا بانكم رأفتوا من حاله، جاتكم لا بيتيي، العطف والحنان ولا سامباتي، عرف بان راه كاين باتيتيك. باتيتيك جايه من بيتي.
هذا كاين في لو ديرني جور دان كونداني. علاش لو ديرني جور دان كونداني؟ نعطيكم واحد ليكزامبل. Je lui ai demandé ma grâce en joignant les deux mains. دا كيقول له زعما كيطلب لا غراس en joignant les deux mains et en me traînant sur les deux genoux. طيحو على ركابيه بجوج وقابطلو يدو بالسناس بالقطينه. شنو كتسمى داك القطينه؟ يعني القطينه هي ديك اللي كيديروا البوليس الشفاره ولا لي زاغريسور ولا المهم مجرمين كيعملوا لهم في يدهم واحد الحدايد بجوج كيتقبطوا هكذا. حنا كنقولوا لهم قطينه، ما عرفتش شنو كتقولوا لهم نتوما، مي حنا في طنجه كنقولوا لهم قطينه. اذا بحال بغاسلي عاملين. اذا هنا كاين في لو ديرني جور، ما غتلقاوهاش في شي بلاصه اخرى. باتيتيك كاين اغلبيه في لو ديرني جور. غنشوفو تراجيك. غتقولي لي استاذه انتيغون فيها تراجيك. برافو، حتى لو ديرني جور فيه تراجيك. اذا وحتى لا بوط ميرفي فيها شويه التراجيك. غنشوفو فين كاينين، نعرفو بعدا التراجيك شنو هو شي حاجه اللي فيها المأساة، تراجيديا، تراجيدي او المأساوي. lorsque le héros ne peut pas éviter un sort marqué par la mort ou la souffrance. يعني ملي كتشوف بان النهايه ديالو غتكون الموت او لا كيكون الحزن، لا سوفرانس، العذاب، غيتعذب لا سوفرانس. اذا هنا مأكدين بان انتيغون عندها تراجيك. علاش؟ لا مور دو بليزيور بيرسوناج في انتيغون على فا هذاك راه ان سور تراجيك. بالنسبه لو ديرني جور دان كونداني اصلا سور تراجيك لان il va être exécuté، غادي يموت معدوم. شوفوا في لابواط كاين اللي كيقول لك ما كاينش، انا كيبان لي كاين. الا عطاوك لابواط وبغيتي تعرف واش كاين تراجيك ولا ما كاينش، كاين واحد البليصه فيها لا تراجيدي. شنو هي؟ من لاله رحمه كونت لا بيردو سا في، ملين في لا ديسباريسيون دو سا في زينب، كانت ديك الساعه عايشه واحد لا سوفرانس. بنتها مشات لها، اي واحد فينا بنتو غتمشى له راه يعيش واحد لا سوفرانس. في هذيك لا سوفرانس كاينه تراجيدي. تقدروا تكتبوا لا تراجيدي الا عطاوكم هاد لا بارتي وتشرحوا، تقولوا بان كاينه اون سوفرانس ديال الله يرحمها لا مامون دو ولا لا مير دو لا في زينب، وكاين لا مور دو سي عبد الرحمن. هذاك لا مور سي عبد الرحمن لو كوافور كونت لي ديسيدي كانت اون سوفرانس ديال صحابو، الناس اللي كيعرفوه، الناس اللي عزاز عليهم. يعني كاين تما شويه د لا تراجيدي. غير في هاد البليصات هادو، من غير هادو ما كايناش. كاينه لو ريجستر بوليميك. Polémique s'il s'agit d'une confrontation verbale، يعني واحد المضاربة شفهية. هي confrontation ولكن ماشي باليدين، ولكن هي يعني بالكلام، مضاربة أو دباز verbal. كل واحد chaque locuteur essaie de persuader l'autre. Chaque locuteur essaie de persuader l'autre. علاش؟ لأن كاينة une opposition des points de vue، آراء مختلفة. أنتيغون باغا تدفن خوها، كريون باغي ne veut pas braver la loi. alors كاين واحد l'échange brutal des arguments، يعني الطريقه باش كيهضروا ماشي كيهضروا ترونكيل بحال اللي كنهضروا حنا دابا، لا كيدابزوا. يعني واحد المشادات كلاميه كتسمى مشادات كلاميه. ملي يكون عندكم هاد المشادات الكلاميه عندك لا بوليميك، لو ريجستر بوليميك. كاينه لا بوليمي، المشادات الكلاميه كاين بوليميك. فين غنلقاو هادشي؟
القاوها في أنتيغون مع كريون سين 12 لا سين نيميرو 12 صافي ملي كانت انتي كونفرونطاسيون ديال أنتيغون مع كريون. نرجعو للكوميك. علاش كنديرو هاد لو ريجستر كوميك؟ علاش الكاتب كيدخل لو ريجستر كوميك؟ بور سوسيتي لو رير، كيبغي يضحك شي شويه، كيبغي يدير شويه ديال الامتاع، شويه ديال يبدل شويه الجو. في لي زوفر ما عندناش كوميك، في الغالب ما عندناش شي حاجه د لا كوميدي. كاين شويه في لا بوات ا ميرفاي ليستوار دو لونكل عثمان، ملي دالو الكلب صباطو بالغا ديالو مشى كيجري موراه، كاين تما شويه ديال لا كوميدي، لو ريجستر كوميك. يعني لان لو ريجستر كوميك دائما كيكون ابويي بار اولا سور لي جيست اي لو لونغاج. هذيك الطريقه باش كان هابط كيتجارى ولو شيان تبع لو شيان بدا يلوص بلغتو، كان ممكن لازم اللي كيكون كيقرا يبدا يضحك، ما يحسش يلقى راسو كيضحك اولا مبتسم او موان، اما لو ريغ اولا لو سورير. كاين لو ريجستر اولا لا توناليتي ساتيريك. هاد الساتيريك هو النقد، ملي كنديرو لا كريتيك، كنديرو لا كريتيك دي بيرسوناج او لا سوسيتي، اما كنديرو لا كريتيك ديال الناس اولا ديال المجتمع. وفين كنا كنكريتيكيو في لا بوات ا ميرفاي ما كنكريتيكيو والو. في أنتيغون كانت شويه كتكريتيكي الطريقه ديال الحكم ديال كريون. في ديرني جور دان كونداني elle critique tout, elle critique le jugement, elle critique هاد القضيه ديال لا بين دو مور، علاش ما خصهاش تكون، خصها تحيد. il a beaucoup critiqué. il a critiqué la prison de Bicêtre اللي ما كانش عاجباه. il a critiqué le comportement des gens اللي حداه، le gendarme, le coursier. il a tout critiqué. donc le satirique كاين في le dernier jour كاين. اذا غنشوفو ليروني او لا لو ريجستر ايرونيك. ايرونيك هي السخريه، كوميك كيضحك، ايرونيك كتسخر، ملي كتكون عندنا السخريه. اذا لو ناراتور بارل بور سو موكي، كيكون كيحاول يسو موك وكيحاول يوتيليزي لانتي فراز. حنا قلنا بان لانتي فراز هي ملي كنستعملو كنقولو كنذكرو مثلا واحد كنبغيو نقولوا شي حاجه مي بحال اللي كان بطريقه يعني مقلوبه، كنديرو يعني بور سو موكي باش نسخروا من الحاجه. اذا هي سي اون كونتراديكسيون entre ce qui est dit et ce qu'on veut vraiment dire. كاينه واحد كونتراديكسيون، داكشي اللي كنقولوا الضد ديالو، كنعنيو الضد ديالو. هذاك هو لونتي فراز وهو اللي ريجستر ايرونيك. في لاله زبيده في لا بوات ا ميرفاي، ملي الولد ديالها كتقطع الويد ديالها، قال لها ton fils ira loin et se prend déjà pour un roi. يعني بحال ما لو كونترير، هو داير لها تما السخريه ليغوني، يعني il se prend pour un roi. جاب له راسو راه ملك، راه ولا ملك، حيتاش يمكن حيتاش حفظ القران ولا. فانتاستيك لا توناليتي ولا لو ريجستر فانتاستيك ما عندناش حنا فهادشي كامل، مي فيها بس الا عرفناه. هو سي ان ريجستر كي كريي pour faire peur. Ou là, elle crée la peur chez le lecteur à travers des actions imaginaires. بحال هاري بوتر، الا كتعرفوا هاري بوتر، بحال شي حاجه ديال الخوف. فانتاستيك كنستعملوه في الخوف. راه قريتو في ترونكوما يمكن في ما عقلتش بالضبط شنو لوفغ اللي كنتو كتقراو فيه فانتاستيك، مي هذا سي ان ريجستر اللي كيفي بور، كتوبه الخلعه او بحال الافلام د الخلعه، بحال الكتوبه اللي فيهم الجنون، المشعوذين، لا سورسيير، اللي كتجيب الخوف. فيها داكشي سور ناتوريل ايماجينير، شي حاجه اللي انكرويابل. مي في لي زوفر ديالنا هاد لو ريجستر نيكزيست با.
الوغ قلنا في لا بوط ا ميرفي اما تقولوا كاين ليريك اولا تراجيك، ليريك تراجيك. في انتيغون كاين تراجيك وكاين تراجيك بوليميك. تراجيك ولكن في الكلاسين 12 كاين تراجيك و بوليميك. علاش؟ لان كاينه لا كونفرونطاسيون فيربال، كاينه ان ايشانج بروتال دي زارغومون. كذلك في لو ديرني جور كاين تراجيك وكاين تراجيك باتيتيك. علاش؟ في لو ديرني جور داك هو تراجيك مي داك تراجيك وفيه شي حاجه ديال اثاره الشفقه والعطف. الا كان كيستعطف لنا الكاتب فهو كيكون باتيتيك، وإلا كان كيدير السخريه فهو تراجيك ايرونيك. ايرونيك يعني بين قوسين نتوما على حسب التكست اللي عندكم. هو تراجيك تراجيك. الا ما عرفتش واش ايروني او لا باتيتيك ما ديروهاش، ديروا تراجيك وخرجوا اللور. ولكن الا اكتشفتوا بان راه كيستدر العطف ديالنا وكيستدر الشفقه ديالنا، عرفوا بانه باتيتيك. الا شتيوه كيدير لي كريتيك وكيعيب على لا سوسيتي وكيعيب على المجتمع وعلى لي بيرسوناج، ديروا تراجيك. تراجيك هي رسميه وبين قوسين ايرونيك. وهكذا أكون قد شرحت الدرس لي ريجستر اي توناليتي ليتيرير، وقلت لكم فين كاينين وشنو هما لو جونغ دو ريجستر اللي كاين في شاك اوفر. دونك هنا غمضوا عينيكم، هذا السؤال هذا في الجيب حتى هو ديروه في الجيب، النقطه ديالو ما تضيعش. علاش؟ لانه عارفين دابا لابوات شنو فيها وانتيغون شنو فيها ولو ديرني جور شنو فيها. ابروبو دو ديرني جور، ما نبقاش نسمع شي واحد تيقول لي لو ديرنيير جور، لو dernier jour. dernière كنقولوها مع كلمه فيمينا اللي كيكون عندنا الفيمينا. كتكون عندنا كلمه فيمينين كنديروا لها dernière. ولكن الا كان عندنا jour c'est un mot masculin كنديروا له le dernier. كنطقوش r ne prend pas e pour la prononcer. d'accord. alors je vous laisse باش نبدا عاوتاني نشرح لكم الدرس ديال اللي صعيب. ماشي صعيب، هو ماشي صعيب مي غادي يعذبني شويه انا، مي ماشي مشكل. لو ديسكور ديريكت و انديريكت. à tout à l'heure.